effet du tabagisme et intoxication par le monoxyde de carbone. تأثير التدخين والتسمم بالمونوكسيد de carbone. La fumée de cigarette comprend de nombreuses substances toxiques. دخان السيجارات بيحتوي على مواد سامة متعددة مثل النيكوتين، الجدران، المونوكسيد دو كربون، CO اللي هو الغاز اللي هو الموضوع تبعنا بهذا البروبلم. Ce gaz se fixe facilement aux molécules d'hémoglobine. هذا الغاز بيرتبط بسهولة بالموليكول ديموغلوبين. خلونا نتذكر بداية شو وظيفة الهيموغلوبين. الهيموغلوبين مثل ما بنعرف ترتبط مع الديوكسيجين لتوصله من البومون للسيلول مشان تعطيه حاجتها من الديوكسيجين، وكمان ترتبط بالديوكسيد دو كربون لتوصله من السيلول للبومون مشان نتخلص من ديوكسيد دو كربون. بس نحن بنعرف انه ارتباط الديوكسيجين مع الهيموغلوبين او ارتباط الديوكسيد دو كربون مع الهيموغلوبين هو منو ستابل. قالوا لنا بالدرس انه هو ريفرسيبل، مثل ما بيركب بسهولة مثل ما بينفك بسهولة. بس هيدا الغاز المونوكسيد دو كربون بيعمل كومبوزي ستابل، يعني اذا ركب على الهيموغلوبين ما بقى ينفك من الهيموغلوبين، بعكس الديوكسيجين والديوكسيد دو كربون. Chez les fumeurs, la teneur du sang en CO varie selon le nombre de cigarettes consommées par jour. عند المدخنين نسبة CO بالدم تتغير حسب عدد السيجارات اللي هو عم يستهلكوها باليوم. مثل ما شايفين بهيدا التابلو حطولنا التيتر من فوق، وهون نومبر دو سيجارات. لاحظوا كل ما كان عدد السيجارات عم بيزيد كل ما teneur CO dans le sang كمان عم بيزيد، يعني الريلاسيون واضحة بيناتهم. فإذا نسبة CO بدها تزيد بالدم كل ما زاد عدد السيجارات consommées par jour. 1. Tracer la courbe montrant la variation de la teneur de CO dans le sang en fonction du nombre de cigarettes consommées par jour. نتذكر على طول بالتابلو بنقلبهم. النومبر دو سيجارات بيصير هو على الأكس أوريزونتال والتنور بيصير هو على الأكس فيرتيكال مثل ما حنشوف هون. فإذا بدنا ننتبه منيح ما ننسى اليونيتي، ما ننسى الإشال. طبعا كل واحد بيختار الإشال اللي بيناسبه. هون مختارين ال1% هو كل كارو على الأكس فيرتيكال بالنسبة للتنور، ومختارين 5 سيجارات بار جور على الأكس أوريزونتال، وما ننسى كمان التيتر. 2. Interpréter les données du tableau ci-dessous. Interpréter بدي أعمل أناليز مع signification. الدوني دو تابلو فيني أنا إذا بدي أعمل أناليز من خلال التابلو، وفيني كمان أعمل أناليز من خلال الجراف. يمكن الجراف بيكون أهين لكم. عطول بنتذكر نبلش بأول نقطة. التنور du CO dans le sang est 5% lorsque le nombre de cigarettes consommées par jour est 10. Cette teneur augmente de 5 jusqu'à 10% lorsque le nombre de cigarettes consommées par jour augmente de 10 jusqu'à 35. بدنا ننتبه بالاناليز ما بكتب التنور augmente avec l'augmentation، هيدي صارت relation. فإذا augmente lorsque le nombre augmente. نجي على السينيفيكاسيون. هون السينيفيكاسيون هي عبارة عن relation، يعني شو ارتباطهم ببعضهم؟ واضحة إنه التنور de CO dans le sang augmente avec l'augmentation du nombre de cigarettes consommées par jour. فإذا كل ما زاد عدد السيجارات consommées par jour كل ما زاد نسبة CO بالدم، يعني كل ما الواحد دخن أكثر كل ما زاد نسبة CO بدمه أكثر. نجي هلأ على الغاية من البروبلم اللي هو question 3. À partir des informations fournies، من خلال المعلومات اللي تقدمت قدامنا، des connaissances ومعلوماتنا نحن اللي بنعرفها من خلال الدرس. Expliquer pourquoi le CO à teneur élevée dans le sang peut causer une intoxication. ليش نسبة ال CO لما بترتفع بالدم ممكن تسبب تسمم. هلأ لاحظوا انه مثل ما حكينا ال CO لما بيرتبط بالهيموغلوبين بيعمل كومبوزي ستابل، يعني اذا هيدي الهيموغلوبين par exemple وبار اكزومبل انه هي عندها قدرة على ترتبط انه ب 9 بوزيسيون للديوكسيجين، واجا السي او صار نسبته بالدم عم ترتفع. بار اكزومبل اجا بداية السي او احتل 3 محلات محل الديوكسيجين، صارت الهيموغلوبين بدل ما تقدر تنقل 9 موليكيول ديوكسيجين صارت عم تنقل 6.
في 6 محلات فاضي و3 محلات أخديتهم السي او، والسي او لما بيقعد على الهيموجلوبين مثل ما قلنا بيعمل كومبوزيت ستابل ثابت يعني ما بقى ينفك. طيب لهلا صارت قدرة الهيموجلوبين على نقل الديوكسيجين أخف من قبل. طيب لما عم يدخن إسا أكتر شو صار في عنا؟ كمان إسا في سي او عم تزيد نسبتهم بالدم وعم يحتلوا أماكن أكتر على الهيموجلوبين. صارت قدرة الهيموجلوبين على نقل الديوكسيجين إسا صارت أخف من قبل. صار في عندي 3 محلات يعني بترتبط ب3 مولكيول بدل 9. طبعا عم نحكي كإكزامبل. فإذا كل ما زادت السيجارات كونسومي بار جور كل ما زادت السي او، يعني كل ما السي او احتل أماكن أكتر على الهيموجلوبين كل ما الهيموجلوبين قدرت على نقل الديوكسيجين صارت أقل. فإذا الهيموجلوبين ما وصل الديوكسيجين للسلول بشكل كافي فهالسلول ما حيشتغلوا وظيفتهم مظبوط، فبالتالي أنا بحصل على انتوكسيكاسيون تسمم من السي او. فإذا كيف بدي أفسر لهم هلأ هذا الموضوع؟ فبدي أقول لهم أنا إنه من انطلاقا من اللي هن المعلومة اللي قالوا لي إياها من الانفورماسيون فورني إنه هيدا الغاز سوفيكس فاسيلمون على الهيموجلوبين بيعطيني كومبوزي ستابل، فأنا بدي كفيلهم هلأ حسب شو بعرف دو هيدا السي او شو عم يعمل سوفيكس على الهيموجلوبين و diminue la capacité إذا بدي للهيموجلوبين de transporter le dioxygène par suite il y a une intoxication. طبعا فيني شكل بالجملة بالطريقة اللي بدي إياها، المهم وصل الفكرة.